السلام عليكم عم مختار. عندي جولف 7 ديزل 1.6 TDI. عندي مشكل، ما عرفت est-ce que هو مشكل ولا ماهوش مشكل كبير، اما نتصور مشكل. عندي نهارين التالي فقت بها كي نخطف الكرهبة الصباح، كيما توا هون سكتها من بكري هي تخطف لما حالة اهو نحلها، كي نخطفها تطلع normal ساعة من الاول على ال tour متاعها العادي، هو هذا اللي تحت الواحد. وكي نحل الشوفاج، او الشوفاج مسكر، كي نحل الشوفاج ولا ال climatiseur تطلع direct، او كيفاش تطلع، تقعد تطلع تطلع وحس الموتور يتبدل. وكي نكسيليري شوية هيك ولا حاجة، ساعات تهبط تحت الواحد وساعات لا. انا نوريك الموتور من القدام، هذا الموتور هو خليك ال cage moteur، وهو ذا الموتور. ما فهمتش شنو هي الحكاية الحقيقة، انها معناها وكي نسكر توا عم مختار، كي نسكر الشوفاج او قدامك نسكر الشوفاج نحس كي يتبدل شوية، وكي ننزل على ال accélérateur شوية يخف، يعني ترجع لاباس. وشكرا عم مختار.